وغسلت وجهي، غسلت سنيناتي، مسحت وجهي، باقي ما عملت حتى شي حاجة في وجهي، لا écran لا والو. وبغيت نجي نهضر معكم حيت يكونوا ستوريات مختلفين. اليوم الحد غادي يكونوا ستوريات اخرين تماما، ستوريات اللي ما فيهم لا مونتاج لا شي حاجة professionnelle لا حتى شي حاجه. vraiment يكونوا ستوريات اول مرة غتشوفوهم في la page ديال خوله واخر مرة تشوفوهم في la page ديال خوله، حيت الا ما عملتش هكذا ما غاديش نرتاح. انا مريضه يا ناس، انا تعبانة يا ناس، انا ربي اللي عالم بيا يا ناس، ما كنقدرش نمثل، كنقدرش. ديك القوة ديالي. les questions و les commentaires، اي حاجة كتوصلني في هاد la période او هاد الشهر هذا بالضبط ديال نوفمبر، هي مالك خوله، شحال عندك خوله، واش مريضه خوله، طمنا على صحتك خوله. كطمنا على كل شيء من غير صحتك اللي حنايا كنشوفوا غير وجهك باين عليه. وخصوصا البارح انا تاثرت بزاف في افتتاح، حيت ما يمكنش الناس كيفاش لاحظوا الفرق فيا وكيسقسيو على صحتي. تعلمت في هاد la période ان فلوس واخا يكون عندك، الا ما كانتش عندك الصحة، ما عندكش لهنا، عندك مشاكل، غتكون ما الفلوس ما يقدروش يشريو لك هاد ثلاثة الحاجات. ماديا انا ميسوره، mais معنويا صحيا ونفسيا انا ماشي مزيانه، انا ماشي مزيانه نهائيا. كنحس براسي توضعت في واحد situation اللي كانت بيني وبينها سنوات ضوئية، توضعت فيها في هذا السن هذا اللي انا ما قدراش عليه نهائيا. دخل شوفوا، جيت الساعة فطور وقالوا لي نوض تفطر، وانا كنت جبت معايا هاد العسل هادو صردتهم لي Univers Miel. هاد العسل هذا كامل اللي كتشوفوا معالج، كل واحد وشنو كيعالج. وحده فيها شي حاجة من هادشي اللي غادي نقول غادي نعرفها بالعسل اللي تقدر تاخذوه لا ليكم ولا لوليداتكم. القرعة كتجي فيها كيلو. بالنسبة للعسل ديال الداروس اللي هو هذا كيعالج الالتهابات، الحساسية والاعراض ديال الرواح، السعله، وكيحيد الجروح وكيجمعها. في اخباركم كنشوف العسل وكنقول انا كنت كنعرف عسل واحد اللي هو حر والعسل الاخر ديال الشباكيه، mais ملي شفت هاد العسوله كاملين impossible. شوفوا لي شحال ثقيل، واعر، vraiment واعر. المهم كيعالج الامساك المزمن، مضاد للفيروسات والالتهابات، وكينقي الوجه، كيحيد التجاعيد والشيخوخه. العسل ديال الزعتر راه غينفعكم، كيحيد التعب، وحنا دائما كيكون فينا التعب، فيه كيحيد الارهاق وكيقلل مستويات في الدم. العسل ديال الكاليبتوس حتى هو نفس اللون ديال العسل ديال الزعتر، هادشي كامل حر غير باش تكونوا عارفين. هذا كيعالج لك واحد الحاجة اللي هي الهضم. غادي يجي هذا العسل هذا عسل الخروب اللي فيه الحساسية، ياخذ هذا العسل هذا ديال الخروب. واخر عسل واللي هو العسل ديال الازير. شوفوا اصلا هو حتى اللون بحال ديالو. شوفوا هذا اللي كنسمعوا الازير كنعرفوا ان تجيك ال calme ويجيك الراحة، الهدوء، الارهاق ما يبقاش. الخلطة الملكية جمعت هذا الشيء كامل حطيته هنايا. هذه اي حاجة كتعاني منها من هذا الشيء اللي ذكرت لكم تقدروا تاخذوها. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد ستوريات اللي عملتي. واحد مرض شي حاجة الله يشافيه ويعافيه، mais بصح انا كنت عارفه كاين عسل حر وكاين عسل ديال الشباكيه، mais كاين العسل المعالج اللي كيعالج لك الصحة ديالك. فمرحبا بكم عند Univers Miel. قالوا لي ما قالوا لي عيوني الحس. دخلت من الدوشه، غادي نغسل le corps ديالي دغيا دغيا، غادي نعدل شعري وغادي نعمل شوية ديال الميك اب، غنلبس عليا وغادي نخرج نفوج شوية وصافي. تسناوني تسناوني. عرفتوا شنو توحشت في هادشي كامل؟ حيت دابا نتوما عارفين ملي كتكون المراة بحال الليلة نفسها هذا ما كتستخدموش، mais انا اليوم غادي نستعمل هذا، واخيرا وقبل معاناة وبعد معاناة طويلة. الله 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 على راحة. كاين ما عدلتي شعري ولكن الناس ما كتحمق فيا. شوفوا les parapharmacies اللي كيشوفوني. خلينا من طنجه دابا، حيت طنجه اصلا déjà دخلوا لها le coin intime. ما شاء الله تبارك الله عليكم بنات. les parapharmacies الاغلبية غتمشيو عندهم بلا ما تكومونديو من ال site، تكومونديو غير من عندهم ولا غتجبروها déjà les produits عندهم. هذا déjà خوا وهذا عندي نص. هذا بقى لي باليزه صفر مرة اخرى، وهذا جبته من الدار ملي كنت ماجيه. شوفوا le coin intime، ثم le coin intime، ثم le coin intime. اصلا اسم على مسمى. le coin intime هي واحد الحاجة، واحد le coin اللي هو intime، اللي هو ما يمكنش نعملوا فيها اي حاجة. اي واحد جا وقالنا عملوا العشوب، عملوا كريمات، عملوا، لا، هذا واحد الحاجة اللي عملت boom في المغرب، هي الاولى في المغرب. باش نكونوا واضحين انا وياكم، اقسم بالله الى من نهار اللي استخدمت. دابا جبرتوني كنقول سبحان الله، فين ما كنعمل شي حاجة la peau ديالي، شي حاجة le corps ديالي، شي حاجة vraiment كنستافد منها، كيكون عليها واحد ال retour ماشي عادي. عرفت بحق المصداقية مع الناس، حيت انا كنت كنشوف شي مناظر ما يمكنش، شي مناظر ديال عدم المصداقيه، شي مناظر ديال انايا نقول لهم انا لا ما نعملش بيهم، فهمتي؟ شفتوا شي حاجات من الحمد لله، وعلى نيتي انا ارزق. شوفوا le pot intime، الا بغيتوه من ال site غادي نخلي لكم هنايا. هذا فيه الخزامه اللي موصين عليها الاجداد ديالنا، كنا كنعملوها شحال هادي. الخزامه، gel aloe vera اللي كيرطب، مسك الطهارة وفيتامين سي. يعني هذا الديو هذا الا ما كانش عندك في الدار، سواء كنتي بنت، عروسه، حامله، نافسه، خصو يكون عندك. وحتى شي واحد ما يكذب عليك يقول لك ما تغسلش la zone intime ديالك ملي يكون فيك الحيض وداكشي كامل. هذا ما يعني. Get ready with me for makeup. شوفوا، غادي نعملو story ديال ميك اب، حيت دائما كيطلبوا مني. عملت Nuxe pour hydrater mes lèvres، وعملت Hydraderm، هذه ديال Ecladerm، هذه كتخلي الوجه مرطب 72 ساعه. وغادي نعمل دابا فوق منها écran باش شعري، ميك اب ديالي يكون محمي تماما وما يوقع حتى حاجة للبشره ديالي نهائيا. طبعا هذه كت absorbe دغيا، فما كتبقاش كتبان. دائما نعملو écran بحال كريم الاساس اولا primer، باش هكذا كت protéger la peau ديالك، les pores، اي حاجه. وعاد هي sont anti-taches طبعا عارفينها. Ecladerm الحب، gel nettoyant و Ecla White. عندي les produits ديالهم كاملين. كنبدا بحواجبي هما اللي الوالا، كنطلعهم بحال هكذا، كنعمل لهم واحد التجبيده. هذا Benefit، غادي نبقى نذكر لكم la marque باش هكذا تعرفوها. هذا ديال Benefit. نيشان غادي ناخذ هاد concealer ديال Maybelline، هذا معروف طبعا. هذا كن correcter به غير باش بحال اللي كن tracer حوايجي، انا اصلا ما كن tracer همش، ما كنعمل شي traçage. كيجي معوض ومنا كتوحد حتى ملي كتعمل fond de teint ولا كتعمل concealer. طبعا beauty blender من عند Real Techniques، وصافي كن tapoter يو بحال هكذا. وهنايا نكونوا جهزنا la paupière mobile ديالنا، الا كانت شي ايلاينر، الا كانت شي fard à paupières غادي نعملوها، ماسكارا. المهم كنبداو بهذا الشيء هذا اللي بديت به انا، بالعينين ضروري. La poudre ديال Huda Beauty، la référence ديالي انا Peach Pie. شوفوا، نعملها هنايا باش ما الناس اللي كيقولوا لي ما كيجيوكش الشرطات هنايا ديال ال concealer، هكذا ما يجينيش لا شرطه لا والو. صافي، غنعمل نيشان mascara. Mascara غنولي شنو ماسكارا غنعمل؟ كنعمل هادي مع هي اخرى مع هادي، كنعمل جوج هادو ديال Benefit. شوفوا، واخا غاليين ولكن كيطلعوا مزيان وكيحميو لك الشفرين ديالك، كاع ما كيطيحوا لك. و déjà انا الشفرين ديالي كيطوالوا. فين هي؟ فين هي؟ فين هي؟ هي دائما عندي قدامي هنايا. اولاش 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 اولاش. شوفوا، انا ما نقدرش نخلي راسي هكذا، mais اولاش انا عارفه كيعطيني. شوفوا، ها هما الشفرين ديالي، كيعطيني واحد volume الشفرين ديالي. انا نعدل عينينا ماسكارا وعينينا لا، وغتشوفوا الفرق الشاسع. نوريكم عاد نكملوا. شوفوا لي الشفرين ديالي، هادي وهادي. شوفوا، انا مسلسه كنعمل شنو؟ مسلسه كنعمل الشفرين اولا les cils permanents. من نهار اللي عملت هذا على حسب حواجبي، ماشي على الشفرين ديالي، شريته على حسب حواجبي، حيت عندي الفراغ هنايا ومن اللور ها هما غير م tracer ياهم هنايا كنت عندنا microblading نخرج لي عليهم. Mais هذا ملي بديت كنستعملو الشفرين ديالي، شوف، عمرو انا ماسكارا ما طلعت لي هكذا. اصلا déjà انا ربيه، ماشي زعما سردية كيقولوا، عندك كل شي حاجة عاوتاني حيدوها لي. المهم هو هذا اولاش، كاينه اولاش وكاينه اوليبس. هاد اوليبس هذا كينفخ الشفايف وكيحيد حتى ديك الزروقيه اللي كتكون في ال contour ديال الشفايف ديالنا، وفحال اللي كيعمل لك glaçage. انا يدي كيترعد، خبركم. المهم partage شوية دغيا. شوفوا، بالنسبة للمبتدئين انا ننصحكم بهاد la palette هادي، واخا هي زعما ماشي للمبتدئين المبتدئين، ولكن فيها كلشي، فيها ال blush، فيها contour، فيها les références ديال la peau ديالك ولا les cernes ديالك على حسب، فيها foundation وفيها concealer وفيها حتى ال highlight. هذا ال highlight وال contour على حسب البشرة ديالك، قد ما كانت البشرة ديالك سمراء قد ما كتهوي الدرجات. وانا كنستخدم هذا. هذا كيجي foundation، concealer، contour، على حسب الاضاءه. كتبان منه غير شويه، هو déjà ثقيل، فيه HD cover، شي حاجة full coverage. صافي، دابا غادي estomper كلشي، غنثبتو les cernes ديالنا. وفين عملنا؟ شوفوا، غنطلعو بحال هكذا وغادي ن tapoter بشوية باش ديك التكماش اللي كيجي في العينين، واخا يكونوا عندكم تكماش les rides وداكشي، ما كيبانوش، خصوصا هاد la poudre. هاد اصلا Huda Beauty خرجت هاد la poudre من ديك الشريطات. صافي، اللي بقى كندوز به على فين عملت هنايا، ما عملتش تما نهائيا. صافي، دابا غادي نعمل bronzer. عندي هذا ديال Hoola، هذا ارخص، وهذا ديال Charlotte Tilbury، هذا شوية غالي mais كيعطي مزيون. نعملو فيه شوية وغادي نعمل contour powder، كيبقى مفيكسي وكلشي. ومنا كان واحد اللون ديال البشرة ديالي مع le corps ديالي هو هذا كيجي، ما كيجيش واحد بياض واحد bronzé. موراها blush غادي نعملو هذا عاد تهرس، حسبي الله ونعم الوكيل. نتوما عارفين الاحساس ملي كيكون عندكم مكياج عزيز. شوفوا، خلينا من هادشي دابا. ال blush كنتو في الاول كتعملوا هكذا، كدوزو عليه هكذا، وهي ماشي هكذا. هكذا خصكم تعملوه وانتم ما عاملين والو، يكون liquide اصلا بحال ديال ذهب cosmétique. شتي، عملتو الاشهار وعلى نيتي ارزق. شوفوا، غطلعوا بحال هكذا من هاد الجهه، كيعملوهم من ديك les modèles ديال Victoria's Secret، كيجي مزيون احسن من هنايا. هنايا غير كيبقى مخمج وصافي. صافي، دابا اللي بقى ندوزوه هاد الجهه. صافي، بقينا في fard à joues دقيقه. صافي، يبقى لنا rouge à lèvres وال highlight باش نكملوا le look final. شوفوا les new look اللي عملت. هادشي هذا كيعجبني انا، ال look ديال شعري ملي كيكون هكذا كيعطيك واحد ال volume واعره. مرة اخرى كنت بارطاجيت معكم وحده ديال كتعمل volume ولكن مموجه. انا دابا خديت هادي، خديتها بثمن مناسب، كتعدل مزيان بزاف هادي. انا بعدا ملي كنشري المشطه وكنشري هاد Babyliss، كنبغي نقول لكم انكم ما تحتاجوش تمشيو عند الصالون تعدلوا، تقدروا في 5 دقائق تكملوا الشعر ديالكم كامل. سخيخنه، فيها 200 درجه الحراره، كتمن 199 درهم والتوصيل فابور. انا ما كنتش عارفه التوصيل فابور، حيت déjà ملي عرفت 199 درهم قالوا لي زعما على livre، mais ما خلصتش التوصيل ديالها. في السوق ما كتعملش بهذا الثمن نهائيا. انا كنجيب لكم غير الهميزات وصافي. ما عرفتش واش كتشوفوني ولا لا، حيت التليفون بعيد.